نمتي هكا؟ علاش تعذبي روحك؟ بيه شنو الحل توا؟ على الاقل امشي للطبيب، امشي للطبيب يا ميمتي، امشي للطبيب. لا، ما يصلحش يتدخل الغرباء في علاجي. علاجي هم ابنائي، في تسامحهم وتصالحهم فيما بينهم. خبريهم يا بنتي انه امهم على فراش الموت وخلافهم بعجل مماتي. أنا ما قصرت معاهم في شيء، أعطيتهم من لحمي ودمي، وفي أتفه فتنة بيجازوني كذا. خبريهم يا بنتي إنه أنا إذا مت ما راح يلاقوا حدا يحتضنهم غيري، وبيتعروا أمام العالم. أنا عربية محبة لليمن. اليوم سأتكلم بلسان الواقع، أحببتموني أم كرهتموني لن أنافق. أمكم مرهقة متعبة تحتضر أن أغيثوني. ألا استيقظوا، يكفيكم ما زرعتم من حقد، أنانية، بغضاء، غضينة، اغتصاب. ماذا استفدتم من الحرب سوى فرقة حمقاء، شتات، دمار، خراب، تهجير، تهميش، لجوء، موت متعفن، ووطن في خرابه الأخير. أنا عربية محبة لليمن، لكني سأقول الحق. الخطأ خطأكم. تركتم حدودا، طوائف، مذاهب، أديان، شرائع تشتتكم. ألا انظروا إلى الهند واعتبروا. ألا انظروا للهند واعتبروا بمختلف أديانها، لغاتها، وعددها الذي يفوق أضعاف عددكم. يعيشون منذ سنوات في انسجام، ونحن لغة واحدة، دين واحد، رب واحد، نقتل، ندمر، نحرق. اسمي دين السلام. أنا عربية محبة لليمن. أمكم تناديكم أن أصلحوا وعمروا أرضكم بصغيركم وكبيركم، بمختلف أديانكم وطوائفكم. ازرعوا زهور السلام في بساتين اختلافاتكم. أحبوا بعضكم، توحدوا. كلكم إخوة أبناء شعب واحد. ألا من أجل الأحمر الأبيض والأسود اتحدوا لترفرف راية الوطن في سماء تناغمكم. أنا عربية محبة لليمن. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. موطني ذا الإباء، موطني يا أنا. رغم كيد العدا، رغم كل النقم، سوف نسعى إلى أن تعم النعم. سوف نرنو إلى رفع كل الهمم، ونكون حقا
حقا خير أمة بين الأمم.